ما فاز البيسي اليوم عندي ما عرف مالو. اذا عندك الدرس ديال اليوم اللي مازال ما فهموش غنقراو لي برينسيپو ايطا دو لا ماتيير. اذا هاد لا ماتيير هي دابا راه حيت الفيديو ديالي تقطع ليا خسر. حاول انني نبدا دابا من ليكيد باش نكمل معكم لو كور في الاخر، وغادي نزيد داكشي اللي تمسح. اذا لا بروبريتي فيزيك ديال ليكيد. اذا ليكيد شنو هو ليكيد؟ انا لي برينسيپو ايطا عندنا ثلاثه ديال لي زيتا، عندنا ليكيد وسوليد وغازو. اذا هذا ليكيد غادي نشوفو شنو هو ليكيد، ومن بعد نشوفو الغازو، ومن بعد نشوفو السوليد. اذا ليكيد لي بروبريتي ديالو من الخصائص ديال ليكيد on ne peut pas saisir un liquide avec nos mains. اذا ما يمكن ليناش نشدو هذا الليكيد باليد ديالنا. ثاني حاجه il prend la forme de réception qui le contient، وكي ياخذ ياش الحجم او الشكل ديال ريسيبيون. يعني الريسيبيون هو هذاك واحد الاناء مدرج كنسميوه ريسيبيون كي ياخذ الحجم ديالو. لي ليكيد نوزون با اون فورم بروبر، ما عندهمش واحد لا فورم بروبر، ما عندوش واحد الحاجه واحد الشكل خاص. هنا il prennent de réception il dépendant على حساب الريسبسيون. الا كان في ريسبسيون كياخد لا فورم، الا ما كانش في ريسبسيون ما كياخدش لا فورم ديالو. لا سيرفاس libre d'un liquide au repos est plat et pleine et horizontale. هاد لا سيرفاس دابا نحاولوا اننا نشرحوها باش تبان لكم مزيان. اذا لا سيرفاس ليكيد ليبر، لا سيرفاس ليبر ديال ليكيد هي المستوى الماء، المستوى الماء ملي كيكون في حالة سكون او في حالة روبو. دابا نشوفوها من بعد. اذا غادي نجيو غنشوفو الموديل موليكولير ديال ليكيد. اذا ليكيد لو موديل كومبورتمون بارتيكولير، لي بارتيكول كومباكت، اذا الجزيئات كيكونوا متماسكة او متراصة. ديزوردوني اذا غير مرتبة، وهنا proche les uns des autres et en mouvement permanent. اذا هنا كيكونوا قرابين الجزيئات بيناتهم وكيكونوا في حركة دائمة. اذا المثال ديالنا بحال هذا الشكل. اذا هادو الجزيئات كتكونوا قراب والحركات كتكون حركة دائما دغيا كيمشي. اذا من لي دي دابا غنديروا لا ريزومي ديالنا. اذا قلنا les liquides sont des substances qui ne peuvent être saisies à la main. اذا ما يمكن ليناش نشدوهم بيدينا. les liquides ne sont pas de forme qui lui caractère، ما عندهمش واحد الشكل اللي كيبينهم، يعني pas de forme propre ما عندهمش. les liquides prennent la forme de réception qui les contient، كي ياخذوا لا فورم ديال الريسيبيون. قلنا هو الاناء المدرج كياخذوا الاناء المدرج اللي كيكونوا عامرين به. لي سيرفاس ليبر لا سيرفاس ليبر دان ليكيد en équilibre et pleine et horizontale. اذا غادي نمشيو ليطا لي بروبريتي ليطا غازو. عندنا كتشوفوا جوج ديال لي سورانغ، واحد ديكومبريسيون وواحد ديتونت. ديتونت يعني مضغط عليه، ديكومبريسيون يعني ماشي مضغط. اذا في هذا لوكا هذا نقولوا بان لو غاز اي ان كور انفيزيبل. اذا الغاز ما يمكن نشوفوش بعين المجرده. il occupe tout l'espace qui lui est offert en change de forme de volume. اذا هو كيشد اي اسباس كيلقاه فارغ كيملؤ. مثلا نعطيو مثال، مثلا البوطه ملي كنحلوها مثلا في الدار كلها كتولي فيها ريحه ديال الغاز، يعني ما كيخليش شي اسباس. troisièmement elle est compressible et expansible، يعني تيتمدد وكي تيتضغط. dernièrement on ne peut pas le laisser à la main، ما يمكن ليناش نشدوه باليد ديالنا ولا نستعملوه بيد ديالنا. اذا لي غاز الموديل موديل موليكولير ديال ان غاز comportement des particulières. عندنا بارتيكول نو كومباكتي، اذا الجزيئات ديالو غير متماسكه. ثاني حاجه ديزوردوني،
غير مرتبة. ثالث حاجة éloigner les uns des autres et en mouvement rapide dans tous les sens. إذا هما متباعدتان. سميتهم هادو لي بارتيكولي كيكونوا الجزيئات كيكونوا متباعدين وكيكونوا كيتحركوا بواحد السرعة اللي هي فائقة في جميع الاتجاهات. اذا اللوكا ديالنا حنا سدينا عليهم في القاروره حيت الا حلينا غيتم واحد التفاعل كيميائي وغيمشي لينا الغاز. اذا سدينا كيبان لكم بان عندنا جزيئات مبعدين ولكن راه كيتحركوا بواحد السرعه اللي هي فائقه. اذا هنايا لا ريزومي ديال لي بروبريتي دو غاز. غنقولوا بان لي غاز sont des substances qui ne peuvent être saisies à la main. تا هما ما يمكن ليناش نستخدموهم في اليد ديالنا. لي غاز ne peut pas de forme كيلوي كاركتيريزي، ما عندهمش واحد الشكل اللي كيوظفهم او اللي كيبينهم، يعني ما عندهمش شكل بروبر. لي غاز برين لا فورم دي ريسيبيون كي لي كونتيان. اذا لي غاز كياخذوا الشكل ديال الاناء او لا لي ريسيبيون اللي كيحمل اللي كيهزو. عاوتاني لي غاز نو بون با فوليم بروبر، ما عندهمش واحد لا فوليم اللي هو بروبر. نقد دابا نفصلو هادشي كامل في واحد الصورة اللي حنا درناها ونقولوا بان لا ماتيير بو اكزيستي ا ليتا سوليد. دابا خلاصه لان سوليد ما هضرناش عليه، ولكن غنقولوا هنا ايتا سوليد ما عندوش لا فورم ويمكن لينا نشدو بيدينا. دابا ندير لكم لا ريزومي في الاخر. في ليطا الثانيه ليطا ليكيد با دو فورم بروبر، ما عندوش واحد لا فورم بروبر. هنايا كنشوفوا بان لا سيرفاس ليبر هي هادي اللي بالاحمر، هاد البلاصه هادي اللي بالاحمر هي لا سيرفاس ليبر. وعندنا ليطا غازو ديالنا ما عندوش. اذا فيه السوران كما لاحظتوا هنايا كومبريسيبل و اكسبانسيبل، وهنا با دو فوليوم اي با دو فورمول. اذا غادي نمشيو باش نديرو لا ريزومي ديال ندير لكم غير ريزومي ديال ليطا سوليد. Donc les propriétés physiques des solides. عندنا il existe deux types de solides. عندنا les solides compacts et les solides divisés ou la solide pulvérisés. إذا شنو هما les solides compacts؟ يعني constitués d'un seul bloc. إذا فيهم حجم واحد، كيتكونوا من جسم واحد أو من حجم واحد. on peut les saisir entièrement entre les mains، ويمكن لنا نحملوه في اليد ديالنا بكل اريحيه. زون اون فورم بروبر، وكيكون عندهم واحد الشكل معين. امثله لهذا الشيء اكزامبل عندنا مثلا ليفر يمكننا نهزو بيدينا، بياس دو موني فلوس، لو بالون اكسيتيرا. غادي نمشيو دابا لي سوليد ديفيزي ولا بولفاريزي ولا بولفيريزي معناها يعني مشتت ولا محطم مدكدك مطحون. اذا هنا on peut les saisir partiellement entre les mains. دابا نقدو نهزوه ولكن كيدوز ما بين يدينا. constitué un ensemble de petites grains، يعني كيتكون من المكونات ديالو اللي دقيقه جدا. هنا ان با دو فورم بروبر، ما عندوش واحد الشكل معين. مثلا اكزامبل عندنا لي فارين طحين، سيل ملحه، سكر بلي، زراع، صابل، سمول الى غير ذلك. اذا كنظن بان الحصه ديالنا سالات، كنتمنى ان تكون نالت الاعجاب ديالكم. اذا كنشكركم على التتبع ديالكم، ما تنساوش ديروا لنا لايك تحفيزي وتفعلوا الجرس. والمزيد من الفيديوهات ما عليكم الا تشاهدوا قناه سكولا توب. والله يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فيما يخص رابط ديال القناه هو 06 600 626 11.